السلام عليكم. دونك على حسب اخر فيديو درنا من البروغراماسيون سي كنا خدمنا على لي ستركتور، درنا واحد ليكزامبل لي ستركتور. دونك اليوم غنكملوا في هذا الفيديو هذا نحاولوا نشوفوا شي اكزامبل اخر او موان واحد ليكزامبل اخر على لي ستركتور. واخا دونك ليكزارسيس اللي نحاولوا نتبازاو عليه هو هذا. دونك شنو لوبجيكتيف ديال ليكزارسيس؟ غنصايبوا واحد ستركتور سميتها دات. لا دات كما تعرفوا تتكون من ثلاثه لي بارتي اسونسيالمون لي جور لي موا لي زاني. دونك هنا قال لك بان الجور غيكون نيميريك، يعني غندخلوا رقم ما بين 1 حتى ل 31 على حسب الشهر، ولي نون غيكونوا كاركتير دي شين كاركتير، يعني غنكتبوا سميه الشهر مثلا جانفي فيفري مارس سي دي سويت، وعاد لاني غيكون عندها النيميرو 1990 2020 حنا غادي. دونك هذه هي البارتي الاولى، لان بغينا نصايبوا ستركتور اللي سميتها دات واللي تتكون من ثلاثه. ديك لا دات تتكون من ثلاثه ديال الحوايج، ثلاثه لي فاريابل، فيها لي جور فيها لي موا فيها لي زاني. واخا من بعد ملي نصايبوا ستركتور غيطلبوا منا نصايبوا دو فونكسيون. الفونكسيون الاولى هي باش ندير الغومبليساج ديال لا دات ديال الستركتور ديالي، بمعنى غنقول لليوتيليزاتور عطيني لا دات، عطيني لو جور، عطيني الموا، عطيني لاني. واخا ونحطهم في الستركتور ديالي سميتها دات. هذه هي اول حاجه، هذه اول فونكسيون. الفونكسيون الثانيه هي غنافيشي ديك لا دات اللي دخل لليوتيليزاتور. واخا دونك عندي دو فونكسيون. دونك هذا الاكزرسيس عندنا مفرق على ثلاثه لي بارتي اسونسيال، هاد المين اللي غترغروبي كلشي. دونك عندنا نكريو ستركتور، نصايبو فونكسيون ليكتور ونصايبو فونكسيون ليكريتور، ومن بعد غنحطهم في المين باش نربطو. متفقين؟ دونك اول حاجه غنديرو غنجيو نفتحو ديف ديالنا، نكريو بروجي جديد. دونك فيشي نوفو فيشي نوفو بروجي كونسول. حنا خدامين بالسي دونك نسميوه ستراكت 2. اوكي واخا لومبلاسمون خليوه هنا نيت انجستري مزيان. دونك اول حاجه قلنا غنكريو ستركتور. باش نكري ستركتور ندير غاستراكت، شوف نقول غنكري ستركتور سميتها دات. واخا مزيان. ابخي نفتح اللامات ديالي نفتح اللامات ديالي وندير لي فاريابل ديالي. شحال عندي؟ قلنا عندنا ثلاثه، عندنا جور ياك، عندنا انت جور فيرغول. شنو عندنا؟ الموا قلنا اش غيكون؟ شين كاركتير، دونك غيكون شهر وماشي كاركتير حيت طابلو دي كاركتير. دونك نعطيوه لا طاي ماكسيموم ماكسيمال ماكس بشحال لا طاي تقريبا اكبر موا بشحال شي من حرف، المهم اكبر موا ما فايتش 10 نعطيوه 10 ياك. شنو بقات ليا الاخرى؟ هي انت اني بوان فيرغول، ولا فان لا ستركتور ديالي راه تندير بوان فيرغول. واخا دونك هنا باختصار هذه الستركتور ديالي بكل بساطه درت فيها لي فاريابل ديالي. دابا اللي بغينا هو نصايبو واحد الفونكسيون ديال ليكتور، بمعنى ديال الغومبليساج ديال لا دات. دونك غنقول لليوتيليزاتور عافاك لما عطيني لو جور، عطيني لو موا، عطيني لاني. هادوك لي دوني اللي غنشد غنحطهم في ديك لا دات، وديك لا دات غيخصني نخدم بها من بعد. دونك باش نافيشيها، بمعنى هاد الفونكسيون ديال ليكتور خاصها تريتورني ليا واحد الفاريابل اللي التيب ديالو دات، لان باقي غنخدم به. واخا دونك في الروتور ما تكونش فويد، تكون دات. دونك نديرو دات فونكسيون نسميوها remplir مثلا remplir date ياك. وهاد الفونكسيون ما غنعطيوها حتى شي فاريابل. remplir date واخا علاش ما نعطيهاش هنا حتى شي فاريابل هنا في البارامتر؟ لان انا باغي هاد الفونكسيون هادي تندخل ليها عاد ندير لابيل، عاد نقول ليه عطيني الجور، عطيني الموا، عطيني لاني. واخا دونك هنا غنقول ليه اول حاجه غندير هي غنكري واحد الفاريابل تيب ديالو دات. دونك غنسميوه دي اولا دات دي بوان فيرغول.
غير باش تبقاو تيقنوا بانها واش خدا لكم هاد دي بصح خداها ولا ما خداهاش، واش عرفها بان راه تيب ديالها ستركتور تيب دات. اش غنجيو غير تيست غير باش نوريكم نديرو غير ديك دي ونديرو بوين. اون فوا ندير بوين خصو يعطيني دوك ثلاثه، يعطيني هاد ثلاثه هادو. دونك ندير دي بوين ها هو عطا، واخا بمعنى بان هاد دي صافي راه فهم بان هاد الميساج شنو بغيت نعني ليه هنا بهاد السطر هذا، واخا. دونك دابا شنو بقينا خاصني نقول ليه يعطيني الجوغ، يعطيني الموا، يعطيني لاني، واخا. دونك كنديرو ليه برانتف، نحاولو نديروهم في ميساج واحد. برانتف حنا غير باختصار نقول ليه اونطري، واخا اونطري جوغ ياك فيرغول موا فيرغول اني. مزيان، كدا غير ميساج كل واحد يكتب الميساج بالطريقه اللي تعجبو. انا تنعطيكم غير ليسونسيال دابا هنا. دونك من بعد خصني نقرا، نديرو سكان اف ياك، ونعطي لي فاريابل اللي عندي. بشحال عندي هاد المره؟ ثلاثه لي فاريابل. دونك الاول اونتشي هو الجوغ، دونك بورسونتاج دي ياك. الثاني سمحوا لي واخا. دونك فين حبسنا هنا؟ الاول قلنا هو الجوغ، دونك تيب ديالو اونتشي. الثاني عندنا هو الموا، تيب ديالو قلنا شي كاركتير. ولاني قلنا تيب ديالها اونتشي، واخا فيرغول. وغيبقى ليا غنعمر دونك عند كوميرسيال. دونك الجوغ فين نلقى هو دي بوين جوغ ياك، فيرغول عند كوميرسيال عاوتاني دي بوين موا، عاوتاني عند كوميرسيال دي بوين اني. ما هاديك مسقلتهمش جوغ موا اني. دونك بان هاد الاول ديال الجوغ، هاد الثاني ديال الموا، وهاد الثالث ديال لاني. هو الترتيب اللي عطيتهم هنا في الميساج. صافي تيبقى ليا نديرو بوين فيرغول. صافي هادي هي الفونكسيون دو رومبليساج. صافي حيت ما فيها والو. غنقول لها عطيني عافاك لما تعطينيش النهار، وعطيني الشهر، وعطيني العام. هادوك لي دوني كنحطهم انا في لاطات ديالي، حيت لاطات ديالي تتكون من ثلاثه د البارتي. دونك كنعمرهم بواحد بواحد بواحد. صافي راه بحال عمر الستركتور ديالي سميتها دات، واخا مزيان. دونك غنجي دابا لهنا. صافي انا عمرت هادي. شنو بامكاني ندير دابا؟ اللي ممكن نكريو هي اللي مطلوب منا دابا هو نكريو فونكسيون سميتها افيشي. هاد الفونكسيون اللي غدير غتافيشي، انا غنعطيها لا دات وهي غتافيشيها ليا بكل بساطه. دونك ما غترسلني حتى حاجه. دونك غتكون التيب ديالها فويد ونسميوها افيشي، واخا. شنو غنعطيها بارامتر؟ غنعطيها واحد لا دات انا. دونك دات دي ياك. شنو هي افيشي؟ هي برانتف نفتح القوس ونديرو لا دات دوك لي فاريابل ديالي شنو التيب ديالهم اللي غادي ندخل. دونك عندي الاول بورسونتاج دي ياك، كي نديرو نفرقوهم بتيري بسيس واخا باش تجي مزيانه، باش تبان لي لا دات شويه مقاده. بورسونتاج اس بورسونتاج دي هاكا. نجي لهنا نديرو فيرغول ونعطي شنو هو الجوغ هو دي بوين جوغ ياك. شنو هو الموا هو دي بوين موا. وشنو هو لاني هي دي بوين اني. صافي اي بوين فيرغول. اسمحوا لي هنا واحد البارتي هنا ما درناش ريتيرن دي، حيت راه بغينا، حيت قلنا بان هاد الفونكسيون ترجع ليا واحد لادات. ما درناش ريتيرن دي، شتو ريتيرن. صافي سالينا. دابا باش بقى ليا نجي للمين ديالي. المين ديالي راه ما فيه حتى شي حاجه بكل بساطه. ما عندي ما غندير حدي غنقول ليه غنكري واحد الفاريابل دات نسميه دي بوين فيرغول ياك. هاد دي هاد الهادات هادي اش غنحط فيها؟ نحط فيها هادشي اللي غيجي من هاد غومبليغ، حيت نغوت على الفونكسيون سميتها غومبليغ دات. من يعمرها غيرجع ليا دات، يعني غترجع لي واحد لا دات. ديك لا دات نحطها في دي. دونك كندير هكا، ندير غومبليغ
دات نفتح القوس ونسدو صافي بوين فيرغول صافي. من درت غومبليغ دات ولات عندي لا دات هي دي غنغوت على الفونكسيون اللي سميتها افيشي دات ونعطيها كوم بارامتر هاد دي صافي. نورمالمون مبقى عندي حتى شي بروبليم. واخا نحاولو دابا نيكزيكوتيو هادشي ديالنا فوالا. دونك عطانا ايرور هنا، خاصكم تكونسونطرو معايا بشويه ليكم. دونك لاحظوا معايا هنا تيقول لي ليرور، تيقول لي ما عرفش هاي ما عرفش واحد تيب اللي سميتو دات، ما عرفوش ما معروفش، يعني ماشي هذا تيب ستوندار ما عرفهاش، لان ملي تنديكلاري هنا راه بحال تنقول ليه بان راه هذا تيب، واخا بحال انت بحال فلوت بحال كذا. دونك شنو خصني ندير؟ خصني نرد ليه هاد الدات ردها تيب معروفه نديفينيها كوم تيب. دونك شنو خصني ندير؟ تنجي لهنا حيت هنا فين عندي ستركتور ديالي ولا لا دات ديالي، غنقول ليه تيب ديف واخا. دونك خصني نديفينيها كوم تيب ياك، نديكلاريوها كوم تيب مزيان. و الا كنا غنكتبوها بهاد السانتاكس، يعني نكريو ستركتور ديالي و ميم طون نديفينيوها كوم تيب جديد، هاد لا دات هادي كونترول اكس ما غابقاش هنا، تنديروها في الاخر ديال الستركتور، يعني بحال غديكلاري واحد ستركتور دات، يعني تعطيها واحد تيب. دونك هنا غنديرو كونترول في واخا، بمعنى تنكري ستركتور اوليو باش نعطيها السميه هنا تنديرها حتى الاخر على اساس بان تنديفيني واحد لو تيب. دونك كنحاولو نيكزيكوتيو ونشوفو واش يعطينا. مزيان مبقى حتى شي ايرور. رن هاو تيقول لي اونطري جور موا اني، دونك كنعطيه 12 ياك موا مارس اني 2020. دونك هادشي اللي عطيتو هادشي اللي خصو يعاود يافيشي ليا 12 مارس 2020 واخا. دونك هكا عطيتها ليه، عطيتو لي دوني انا دخلتهم ليه، خدمهم بالفونكسيون ديالو ومن بعد افيشاهم لي. مزيان يعني حتى تما نشوفو نقدرو نزيدو شي فيديو اخر. المهم حاولوا تعاودوا تخدموا هادو، وراه عندكم بزاف لي بوسيبيليتي اللي تلعبوا بهادو. ممكن تكريو هنا بشحال درتو فونكسيون ديال باش تعمرو دات، ممكن نزيد انايا مثلا سيبوزون بان واخا ما كاينش في التمرين ممكن نزيدوها. سيبوزون بان مزيان هنا درت الغومبليساج ديال هذا، بغيت نكري عاوتاني واحد دات جديده، وهاد المره اش غندير غنشوف الفرق شكون كبر، وما غنمشيوش للديتاي، غنشوفو غا باراني شكون اللي عنده العام كبر. الا كان هذا اللي نافيشي بحال عندي دو دات نافيشي شكون الكبيره فيهم واخا. دونك اش نقولوا ليه هنا غنكري دات جديده، دونك ندير واحد الفاريبل اخر سميتو دات غنسميها دي صافي نخليها غادي واخا بوين فيرغول. دونك هاد لا دات جديده حتى هي اش خصني ندير ليها؟ خصني نعمرها وخاصني نافيشيها. دونك الميم شوز اللي درت هنا نعاود نديرو هنا، غا هنا ما غنحطش دي غنحط في الدي، وهنا ما غنافيشيش دي غنافيشي دي واخا. دونك شنو بغيت انا؟ شنو بغيت هاد الفونكسيون ولا شنو بغيت في هاد المين هذا؟ بغيت نكومباري ما بين دو دات. ممكن كاع الا بغينا باش ما نعمقوش هنا بلاتي ممكن نديروها في فونكسيون هنا ياك. هاد الفونكسيون اش غدير؟ غتافيشي ليا غير الكبير، تروتورني ليا الكبير واخا. دونك غتروتورني ليا واحد تيب دات ياك، ونسميوها كومب سي ام بي كومباريزون ما بين دو دات. دونك نعطيه دات دي فيرغول دات دي واخا. مزيان دونك نديرو هادي ونرجع. دونك هنا اش بغيت بلاتي نحيد لكم هادشي باش ما يدوخناش، هادشي اللي زدت هكا. دونك حنا شنو بغينا هاد الفونكسيون؟ نكومباريو ما بين دو دات، يعني غنشوف شكون لا دات الكبيره شكون لا دات الصغيره واخا. باش نكومباري باش نبداو كومباريزون نبداو بالاعوام. دونك نقول ليه اف الا كان اف الا كان نفتح القوس نفتح القوس الا كان دي بوين ياك اني كانت سوبيريور، فين هي سوبيريور واخا دي بوين
اني، يعني الا كانت لاني ديال دي هي اللي كبيره، دونك شكون الكبير؟ دونك شكون الكبير شنو خصو يدير؟ الا كانت دي ديال لاني هي الكبيره اش خاصو يدير؟ خصو يرجع ليا دي، او يقول لي الماكس هو دي. واخا نديكلاري واحد الفاريابل هنا التيب ديالو دات ونسميوه ماكس دي باش نخدمو على خاطرنا. دونك هنا دات ماكس بوان فيرغول، ياك الا كان هذا كبير نقولوا ليه ماكس رسوا دي بوان فيرغول، ياك. الا كان العكس هنا راه ممكن نديطايوها، ممكن نخدمو، يعني حتى الا كان العكس، الا كان دي اكبر قطعا من دي راه دي هو الكبير، والا كانوا متساويين غندوز للديمو. واخا دونك هادي ما غنخدموها، يعني نعطيكم غير البرانسيپ هنا تحاولوا تكملوه، بمعنى غنكومبار لي زاني. الا كانت دي كبر من دي دونك الكبير هو دي، الا كانت دي كبر من دي دونك الكبير هو دي. الا كانوا متساويين في لي زاني غندوز لي مو، غنعاود نفس العمليه في لي مو. الا كان الموا ديال دي كبر من دي دونك الكبير هو دي، الا كان الموا ديال دي هو الكبير دونك دي هو، ولا كانوا متساويين ندوز لي جور. واخا المهم انا ندير لي معكم غير لي موا وتكملوا نتوما لي جور. حنا غاش نقول ليه الا كانوا، الا كان احنا بغينا غير الكبيره، حنا نفترضوا بان هذه والعكس ديالها وصافي. واخا ما ندخلوش للديتاي حتى تحاولوا تخدموها نتوما. يعني else الا كان العكس شكون هو الماكس ايكال دي. واخا صافي ساليت، من بعد غنريتورني ريتورن ماكس هكاك بوان فيرغول. واخا دونك شنو بقى ليا؟ نجي للمين ديالي، دونك انا عمرت هذا، شي بقى لي غنديكلاري واحد الفاريابل اخر سميتو دي ونعمرو، ياك كونترول سي كونترول سي كونترول في، دونك نسميه حتى هذا مثلا دي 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 دي. مزيان دونك هما عندي لي دات بجوج، دونك غندير واحد لا دات اللي غنسميها ماكس دات ماكس فيرغول، وندير ماكس غوسوا هاديك كومباريزون اللي سميتها سي ام بي ما بيناش واش ما بين دي دي فيرغول دي، ندير هنا بوان فيرغول. دونك ها الماكس ولا عندي فيه الكبير، دونك اش خاصني نافيشي دابا؟ برانتف فين هو داك الميساج ها باش ما نعاودوش. كنترول سي كنترول في، واخا برانتف هادي لو ماكس اي نزيدو هنايا اوكي. واخا ندير واحد باش يرجع ليا السطر، فين هي لافيشاج اللي درنا باش يرجع السطر هاكاك. نيكزيكوتيو ونشوف واش يعطينا. مزيان اوكي يقول لي يعطيني لا دات الاولى 23 عندك غنزقلها غتنكتب جون، بقا نكتبهم غير باختصار انايا الشهورة حيت ما دايرش دابا عليهم لي كونديسيون باش ندير تريتمون 2222 العام. واخا هو افيشون دابا عاوتاني تيقول لي عطيني الموا الاخر لاني الاخرى جو زعما لا دات الاخرى عطيتو الجوغ هو 30، الموا غنعطيه فيفريي ولاني جوج 3 واخا دونك شكون الكبير؟ هو هذا، دونك انا درت ها هو عطاني الجديد، ها هو الماكس هو هذا 30 فيفريي 3 اللي هو هذا. واخا دونك دابا انا بامكاني نلعب عليه كيما بغيت، راه ماشي عاوتاني بالضروري هنا مثلا في لي موا نعطيه جونفيي فيفريي نعطيه لي كاركتر، ممكن نعطيه ارقام الموا 1 ولا 2 ولا 3 ولا 4. واخا دونك تيبقى لكم الشوا، حاولوا ما امكن ديروا هاد الكومباريزون اللي قلت لكم، وباقي بزاف الحوايج ممكن نديرو. واخا يلا تنشوفوا في فيديو جديد، حاولوا تخدموا هادشي تعاودوا. يلا بون كوراج.